السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدي قناة الشروق، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بألف خير يا رب. هذا الفيديو غادي نقدموا فيه واحد الوصفة اللي هي فعالة للسعال أو الكحة وكذلك الحساسية. مكونات جد بسيطة يعني وفعالة ومجربة 100%. وهذه الوصفة المكونات ديالها غنية عن التعريف، يمكن يستعملوها الصغار وكذلك الكبار. يعني الصغار أقل من 7 سنوات ملعقة صغيرة، وفوق 7 سنوات يعني ملعقة كبيرة، سواء الأطفال فوق 7 سنوات أو الكبار. وقبل ما ندوزو الوصفة ما تنساوش لايك الفيديو فضلا وليس أمرا، والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وبارطاجيو هذه الوصفة مع العائلة والأصدقاء ديالكم بزاف اللي غادي يكونوا محتاجين ليها. وشكرا لكم على المتابعة. كنحتاجو هنا حامضة وزيت زيتون وعسل النحل. ونبداو على بركة الله. كناخدو عصارة وكنعصرو فيها هاد الحامضة، وكناخدو قريعة بحال القريعة ديال السيرو، وكنكبو فيها الحامض اللي عصرنا. كنزيد واحد نص حامضة. الا كان العصير قليل يعني كنديرو الثلث ديال الكاس، مثلا نديرو كاس، نديرو الثلث ديال الحامض والثلث ديال الزيت والثلث ديال العسل. كنديرو الكميات متساوية كما كتلاحظوا. بعد ما زدنا الزيت على الحامض غنضيفو العسل. بعد ما ضفنا الثلث ديال العسل كنغلقوا القارورة ديالنا وكنحتفظوا بها عند كل استعمال. بالنسبة اللي كيعاني من الكحة ولا السعال يعني تبعها أسبوع، يعني هاد القارورة كافية، يعني 3 ملاعق. الطريقة هي الطريقة ديال الاستعمال 3 ملاعق في اليوم، ملعقة بعد الفطور وبعد الظهر وبعد العشاء عند النوم. وبالنسبة اللي كيشتكوا من الحساسية يعني يحاولوا يعاودوا الوصفة واحد 3 المرات، ولكن يديروا كمية قليلة كيف ما هذه،
يعني داك الكاس بحال هكاك ما يفوتوهش، من حيث الحامض كيتغير الطعم ديالو الى فات واحد 6 ايام ولا اسبوع. من الاحسن يجدوا الوصفه كل اسبوع، يصاوبوها يعني ويتبعوها واحد 3 اسابيع ان شاء الله. يعني طريقه فعاله مجربه، غير جربوها. ولكن من عند الاستعمال تحركوا القارورة مزيان وعاد تستعملوها، يعني حركوا القارورة مزيان باش كتجانس العناصر، وعاد كتاخدوا داك الملعقة، يعني ملعقة كبيرة الصبح والظهر والمساء كما قلنا. وشكرا على المتابعة، وما تنسوناش من الدعم ديالكم، وشكرا لكم، وإلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.